السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أتمنى أن تكونوا بخير. من بعد ما شفنا فومي دو تايلور يونغ ولاغرونج ديال ماكلورين، غادي نشوفو دابا فومي دو تايلور لاغرونج. هاد فومي دو تايلور لاغرونج فاش غادي تنفعنا هي ملي كيقول لك البروف مثلا مهم دوك المقارنه، يعني تقارن بين شي حاجه وشي حاجه. مثلا غاديمونطري واحد الفونكسيون كبيره، واحد الفونكسيون وصغيره، واحد الفونكسيون. هنا كتنفعنا هاد لاغرونج. هاد فومي دو تايلور لاغرونج داكشي اللي شفنا في فومي دو تايلور يونغ هي نيت، في كاين الاختلاف غير في لو ريست. لا تيوريم شنو كتقول لنا؟ تيوريم فومي دو تايلور لاغرونج soit f est une fonction de classe Cn sur l'intervalle AB tel que f, يعني la dérivée d'ordre n plus 1 ديال n plus 1 existe. نشوفوا علاش هادي، علاش درنا هنا existe. alors il existe واحد السين à partir AB tel que la formule de Lagrange كتقول لك أودي f de مثلا حنا غادي نخدمو مثلا د b égale la somme k égale à 0 jusqu'à n ديال b moins a la puissance k sur k factoriel fois f k fois a plus le reste ديال لاغرونج هو هذا، هو b moins a à la puissance n plus 1 sur n plus 1 factoriel fois f à la puissance a dérivée à l'ordre 1 plus 1 c. attention هنا كنديرو c ماشي b بحال يونغ، هنا كنديرو c. هاد لا فومي دو تايلور لاغرونج كتقول لينا soit f est une fonction de classe Cn sur l'intervalle AB tel que f d'ordre n plus 1 existe. alors راه اتونسيون شي مرات هادي كيطلبها ليكم البروف، يعني بحال غادي نقولوا الفرق بين يونغ و لاغرونج. هادي حيت هادي كنزيدوه اصلا، كنزيدو هاد الاوردر. مثلا غير نفترضوا، غير نعطيكم كفكره وصافي. المهم نكمل. الوغ اكزيست سي ابارتي ا بي تيل كو اف لي بي قويله في راه سوا تعوض بي ولا اكس. المهم قويله كنتعوض هاد بي باكس في يونغ. f les b égale la somme k égale à 0 jusqu'à n de b moins 1 à la puissance de sur k factoriel fois f à la puissance fois f dérivé d'ordre k fois a plus هادي est une reste de Lagrange b moins 1 à la puissance n plus 1 sur n plus 1 factoriel fois f c dérivé d'ordre 1 plus 1. ok هادي حفظوها عن ظهر القلب. راه في ليكزام كتحط يقول لك اينونسي هاد لا فورميل ويقول لك طبق. داك التطبيق اللي غادي يقول لك هو خاصك ديمونطري شي حاجه كبيره من شي حاجه، حيت لا فورميل دو تايلور دو لاغرونج هي تبين باغ اكزومبل. نعطيكم مثال بسيط. باغ اكزومبل غتبين بلي سينيس دو اكس هي كبيره من اكس موان اكس كاري سور 2. غديمونطري ليها هادي. من بعد ما شفنا لا فورميل دو تايلور لاغرونج، دابا غادي نشوفو 3
اكزومبل. بالنسبه لهاد بروميير اكزومبل قالك مونطري كو كيل كو سوا اكس ابارتيان ا ار. بالنسبه لاغرونج راني ديجا هضرنا عليه بلي خصك ديمونطري يعني اين فوا تشوف شي حاجه تقارن بينات يعني واحد الفونكسيون مع واحد الفونكسيون خصك تطبق لاغرونج. والا قالك البروف ديفلوبي واحد الفونكسيون مثلا في لوردر او بوان شي حاجه خصك تطبق لا فورميل دو تايلور يونغ باش نكونوا واضحين. فورميل دو تايلور يونغ فورميل دو تايلور لاغرونج التيوريم ديالهم بجوج خصكم تشدوها عن ظهر القلب. هاد فورميل دو تايلور لاغرونج باغ اكزومبل غاديمونطريو على هادي الفونكسيون اللي غادي نحط داكشي اللي كيعطي لك في الوسط. هادي بحال حنا دابا عندنا كوسينيس اكس اون بوز اف دو اكس ايكال ا كوسينيس اكس. دابا كما كنعرفو كنديرو لي ديريفي. شحال من ديريفي دابا غادي ندير الوردر؟ لاش غادي نخدم اش من بوان؟ دابا خصني نعرف البوان و لوردر. لاحظوا معايا اكبر لوردر كتشوفوه هنا بين هادي وهادي، اكبر لوردر هو 4 4 ياك. يعني غادي نخدم بلا فورميل دو تايلور لاغرونج ا لوردر 4 او بوان. يعني فين او بوان لاش غادي نخدم في الزيرو؟ علاش؟ لان عندي اكس غير اكس، يعني ما عنديش اكس موان ا. ديك ا اللي غادي نخدم عليه غير هنا عندي اكس موان ا هي زيرو. شوفوا اكس موان ا اكس موان ا هي ا زيرو. نشد هادي ندير ليه 4 لي ديريفي حيتاش ا لوردر 4. بروميير ديريفي المهم نعاود اف دو اكس هي كوسينيس دو اكس. بروميير ديريفي هي موان سينيس دو اكس. ديريفي سكوند دو اكس ايكال موان كوسينيس اكس. لا ديريفي 3 ايكال سينيس x. Quatrième égale cosinus x. دابا خصني نعوض. دابا غادي نعوض في الزيرو. هادي اف في الزيرو عطاتيني كوسينوس في الزيرو ايكال ان. هادي اف بريم في الزيرو إلا عوضت في السينيس ايكال زيرو. هادي سكوند في الزيرو ايكال موان زيرو. عندي سينيس 3 في الزيرو ايكال زيرو. عندي هادي تعطيني هي ان، يعني الوردر 4 هنا. غير اتونسيون شحال من واحد، هادي ماشي زيرو هادي سي. دابا علاش نقول لكم ديك السي؟ حيتاش لا فورمي دو تايلور لاغرونج كنقولو إل إكزيست واحد السي، حيتاش هاد السي هو اللي غادي يساعدنا باش نديمونطريو على هادي. هاد السي فين كيتيح لينا في لو ريست ديال لا فورمي دو تايلور لاغرونج. راه إلا نسيتو هاد السي راه ما غاديش ديمونطريو على هادي. السي هي كوسينيس، غير نعوض فيه كوسينيس ديال السي. دابخي لا فورمي دو تايلور لاغرونج il existe واحد السي ابارتيان لانترفال. فاش خدام ببوان زيرو وخدمت بإكس، يعني زيرو إكس. غادي نخدم بالزيرو إكس راه هادي يعني إكس راه كبيرة من الزيرو، يعني إكس كبيرة من الزيرو غير هاد الانترفال وراه السي مكسورة بيناتهم. غادي نجاوب دابخي لا فورميل غتولي عندي هي اف دو إكس égale f de 0 plus x f prime 0 plus x carré sur 2 factoriel f seconde 0 plus attends plus x à la puissance 3 sur 3 factoriel f
دودا 3 في الزيرو بلس آخر حاجة اللي هي سي، يعني إكس على بويسونس 4 سيغ 4 فاكتوريال اف 4. هنا سي، هنا سي اتونسيون ماشي زيرو. غادي نعوض دابا، غتولي اف دو اكس اف الزيرو لقينا ان، في بريم لقينا زيرو. غنمشيو للثانية اللي هي هادي، الثانية هي هادي لقينا موان زير، تولي عندها موان اكس كاري سيغ دو فاكتوريال هي دو. تروازيام اللي هي هادي إيكال زيرو صافي مشات. بقات ليا كاتريام اللي هي فيها نعوض فيه كوسينيس سي اللي هي بليس اكس على بويسونس 4 سيغ 4 فاكتوريال هي 24 فوا كوسينيس سي. وحنا كنعرفو كوسينيس محصورة بين ناقص واحد وواحد، متفقين؟ يعني كوسينيس سي هي انفيريور و ايكال ان. كاينه هاد القضيه، نشد هادي نضرب وكوسينيس سي هي كبيره من ناقص واحد، اصلا هي كبيره من الزيرو. اوكي، حيتاش دابا خدام بحال راني خدام في الزيرو وواحد، يعني نضرب زيرو وواحد. مزيان، امبليك كوسينيس الا درت هادي اكس كاري سيغ 24 غتولي عندي زيرو اكس كاري سيغ 24 فوا كوسينيس سي انفيريور اكس كاري سيغ 24. نشد هادي نزيدها كلا الطرفين، تولي هي 1 موان اكس كاري سيغ 2 inférieur 1 moins x carré sur 2 plus x carré, x carré, x à la puissance 4 sur 24 fois cosinus c inférieur لهادي اللي هي 1 moins x carré sur 2 plus x à la puissance 4 sur 24. هادي هي هادي كامل هذا فونكسيون هي اف دو اكس، و اف دو اكس هي كوسينيس اكس، يعني كوسينيس اكس اونتر 1 موان اكس كاري سير 2 مع هادي اللي هي 1 موان اكس كاري سير 2 بليس اكس على بويسونس 4 سير 24. هادي هي هادي ديمونطرينا عليها. نشوفو اكزومبل 2.